عليكم ورحمة الله. ازيكم حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. Today we learn letter D. Today we learn letter D. احنا النهارده هنتعلم مع بعض letter D، يعني حرف الدي، capital D وسمول دي، وكمان هنعرف the sound of the letter D. تمام، هنعرف الصوت بتاع لتر دي وهنتعلم مع بعض نكتبه ازاي، وبرده هنرسم رسمه جميله للتر دي. يلا بينا. كابيتال دي، كابيتال دي، سمول دي، سمول دي، كابيتال دي، سمول دي، كابيتال دي، سمول دي. يبقى عرفنا الكابيتال الكبير، سمول الصغير. طيب نشوف الساوند بتاع حرف الدي. د د د د، جي د، دوج، دي د، دور، دي د، دك. يبقى نقول الساوند بتاع لتر دي د د، دوج، د د، دور، د د، دك. تمام. طب تعالوا بقى نتعلم مع بعض ازاي بنكتب لتر دي. كابيتال دي برضو عندنا الثلاث سطور، وده الوهمي برضو هنكتب عليه واحد، عصايه كده، عصايه ستاندنج واقفه كده ما بين الثلاث سطور اللي هو السقف والارض، وبعدين بطيخه كبيره ماسكه العصايه من فوق لتحت. تمام. يلا نكتب الخطوات اهو. اول خطوه وتاني خطوه البطيخه الكبيره. طب تعالوا نكتب سمول. سمول دي عصايه برضو كبيره، سوري، سمول تعالوا نكتب سمول دي. تعالوا مع بعض نكتب سمول دي. السطرين اهم، هناخد نص دايره في النص شبه حرف السي، وهنطلع لفوق نلمس السقف وننزل تاني لتحت نلمس الارض بديل صغنن. تمام. تعالوا بقى نكتب الخطوات ونكتبها تاني. احنا عملنا اول حاجه نص دايره شبه حرف السي سمول، وطلعنا بعصايه لفوق 2، ونزلنا تاني بالعصايه لتحت وعملنا ديل صغنن. طب تعالوا نكتب مع بعض تاني اهو. عصايه كبيره لامسه الثلاث سطور وبطن كبيره، ده كابيتال، كابيتال دي. تيجي نكتب سمول دي، نص دايره او شبه السي سمول ما بين السطرين اهو، ونطلع لفوق بعصايه لامسه السقف وننزل تاني نلمس الارض بديل صغنن. يا رب تكونوا استفدتم. ويلا بقى نرسم رسمه جميله للتر دي. عندنا لتر دي كابيتال اهو، ده كابيتال دي. تعالوا نحوله بقى لرسمه جميله اهو. تعالوا نلبسه طاقيه. لبسنا طاقيه. تعالوا نعمل له عينين كده، ونلبسه شوز.
لتر دي كابيتال والرسمة بتاعته. طب تعالوا نشوف الدي سمول، نرسم رسمة كده. ده دي سمول. طب تعالوا بقى نحوله الرسمة جميلة، نشوف هيتحول ازاي اهو. اهو تمام. نكمل بقى بقية الرسمة. اهو نعمل له اليمين اهو. دي رسمة لتر دي سمول، يبقى سمول دي اصبح ديناصور، اصبح ديناصور. ويا رب يا اصحابي تكونوا استفدتوا معايا وتعلمتوا وعرفتوا ازاي ترسموا لتر دي، وعرفتوا تكتبوه، وعرفتوا الساوند بتاع لتر دي. ويا ريت تبعتولي في التعليقات الصور بتاعتكم، انا عايز اشوف رسوماتكم الجميله، وان شاء الله انا هرد عليكم. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واشترك في القناه وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد معانا. السلام عليكم.